لعله يعود. سعيد محمد الكحلوت، غزة. لعله يعود، لعله يعود إلى الحياة أو حتى على الورق. تطلب مني أم شهيد عشريني، أرجوك أن تكتب لي قصة تحيي ذكرى ولدي من جديد. شمرت عن ذراعي وترجلت عند ناصية الحكاية، ثم رميت الشباك للمعنى وللحروف، وانتظرت أن أصطاد حكاية كاملة أو مطلع قصة أو حتى طرف أو موقف يصلح أن يصير وصلة بين عتبة القصة وبدايتها. انتظرت ثم سحبت الشباك، وقد عادت فارغة من الكلام ومن المعنى، وعدت أجر أذيال الكلمات، أقول للثكلى: لم أفلح، ولكنك وعدتني. تقول الأم بحسرة أو خيبة. حدقت فيها، تواريت خلف المجاز، اختفيت في الكناية والاستعارة، ثم تحسست كلماتي. كان الكلام يدور في دوائر مغلقة تضيق مع كل دورة، حتى إذا ما أغلقت الدوائر سقطت مني الكلمات وتكسرت حروفا. انحنيت إلى الأرض ألملم قطع الكلام المهشم. نهضت وتجردت من هوية الكاتب، ثم صرت أم الشهيد. لبست وجع الثكلى، وانتعلت الشوك في رحلة السعي بين الشوق والشوق. أسعى مع الثكالى، أتجرع مرار طرقات الوداع الأخيرة، أذرف الدمع، أضحك وأبكي وأصمت وأجهش وأنوح، ثم أصرخ مع المشيعين: بالروح بالدم نفديك يا محمد، يا أم محمد، نيالك كل الشباب أولادك. أنظر للمشيعين: كل هؤلاء أولادي؟ من قال ذلك ومن يصدق؟ أتعلق بالنعش الطائر إلى مثواه الأخير، يسيل النعش دما وحكايات، أتحسس قطرات دم تفوح عطرا، وقصصا أقرأ فيها: كان محمد يحب أن يأكل من عرق جبينه، وكان يرفض أن يأخذ المصروف من أمه المدرسة، فقرر أن يعمل في تربية الدواجن. بنى قنا للصيصان، وسريعا صارت الصيصان دواجن، وأسرع من ذلك نفذ الفوج الأول. فرح محمد، ركب في دروب التعب سعيدا، يشتري فوجا جديدا من الصيصان وهدايا، ويحمل الورد وكثيرا من الأمنيات لأمه. في طريق العودة كانت الدبابات تنطلق من مرابضها شرق البلدة، تطوي الطرقات وتزيل المسافة بين الحياة والموت، وتجر خلفها سراب الغبار والخراب في مزارع الأبقار والبيوت والأرواح. ثمة هاتف يهمس للأم الثكلى: محمد ليس بخير. والدبابات تقف على ناصية الشارع تقذف الموت، ثم تعاود التقدم، تعيث الخراب. والموت يرتطم بالأجساد التي انطلقت تهرول
تتفقد أرواحها. قبل ساعة كانت الأسرة تنوي الذهاب لرحلة إلى حقل قريب. صار الحقل كومة نار، ودوي صافرات الإسعاف مخترقة أرطال الموت المتكدسة في مطالع الطرقات، ومحمد ينزف بجوار حائط، والحائط يواري الجسد النحيل من الأذى. قذيفة أخرى تحيل الحائط إلى ركام، وجسد محمد يطير بلا حركة واحدة إلى وسط الطريق. يهرع جيران الفتى، يشتد القصف والشظايا كضواري جائعة تنهش كل حي وكل ميت، كل أخضر وكل يابس. قلب الأم يصعد إلى 1000 سماء ويسقط مرتطما في الأرض. في الجوار صراخ جديد، وسيدة تواسي أما تندب ابنها الثاني، وأخرى تشير إلى أم محمد إذ تنتحب. مسكينة، ثالث صبي يروح لها، وبيت العزاء ينتصب، يعج بالمعزين، ويعلو التهديد والوعيد في السرادق، وتتزاحم الأعلام والرايات والشعارات، وصور الشهيد تحيطها الورود. وبعد 4 أيام يزحف الفراغ إلى المكان، وبعد 5 يحتله تماما، وبعد 2 أسبوع لا يسأل أحد عن الشهيد وأمه. ثم تطوي الحياة صفحة الشهيد بما فيها من تفاصيل تفتح صفحة جديدة. توقفت عند هذه التفاصيل، أخذتها، أعدت صياغتها، ولملمت المعاناة. حاولت الربط بين البداية والنهاية، وادعيت للأم أن القصة كلها عقدة، وأن البدايات لم تكن إلا أم النهايات، وأن الوجع واحد. أمسكت الثكلى قصتها، ثم سخرت مني: أنت حتى لم تبلغ عتبة الألم الأولى. أمسكت حروفي وحرقتها. قلت لها: الألم لا يكتب حبرا، إنه وجع يخترق طبقات الروح إلى الأبد. سألتني أم الشهيد: ومحمد هل سيعود؟